والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم البنات، كي دايرين خواتاتي وخوتي؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع رمضان؟ نتمنى تكونوا الف خير يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله وصفه جديده وغنشارك معكم الفطور ديالي بسيط اللي كتوجد كل وحده في البيت ديالها. ان شاء الله يا ربي غنشارك معكم واحد المسيملات على شكل السيجارات عامرين بالحشوه. عندي هنايا واحد المقدار ديال الدقيق الفورص وشويه ديال الفينو، القياس ديال الافراد العائله ديالكم. وهنا عندي واحد شويه الخميره ديال الحلوى، عندي هنا واحد المعلقه ديال الزبده وشويه ديال الملح. غادي نضيفهم فوق الدقيق وغنضيف واحد المعلقه ديال الخل باش كيجيونا داك السكرات هشاش. الا بغيتوهم يجيوكم مقرمشين غندير معلقه ديال الخل وغنضيف معلقه ديال العسل. الا متوفر عندكم في البيت، ما متوفرش عندكم غديروا غير معلقه ديال الخل ولا ديروا معلقه ديال سنيده. ها هي صافي. وهنا عندي المدافي وغنلبس بس هاد الخميره وهاد الزبده نخلطهم مع هاد الدقيق، نخلطهم مزيان وصافي. بسم الله. لما يكون دافي شويه بسم الله على بركه الله. صافي ندلك العجين ديالي فوق سطح العمل. ندلكوه واحد شوي صافي. هي طاحت العجين ديالي. صافي هي غنربطها هنا وندير لها السلوفان. ندير لها شويه تاع الزيت ندير شويه يديها غير بشويه تاع الزيت. خلينا هنا ترتاح واحد شويه بين ما وجدت الحشوه. صافي نخليها على جنب. صافي هنا بعد ما وجدت الحشوه باش غنعمر المسمنات ديالي. هنا عندي واحد جوج بصلات مقطعين على هاد دقيقه هكايا. عندي هنا واحد جوج حبات ديال خيزو او الجزر. هنا عندي جوج قرعات الخضره كورجيت. دابا غادي ندير لها التوابل ديالها باش غنشحروها. بسم الله. عندي هنا شويه الخرقوم ديال العود ونخلط هكا
نتوما باش ما حبيتو تعمروهم بغيتو الزيتون مشرمل، بغيتو اي حاجه عجباتكم. هنا الملح، انا الملح دائما تندير بيدي باش كنعرف اش كنهز. وعندي هنا الابزار، هنا عندي التحميره، وعندي هنا الصوص الحار. لما متوفرش عندكم تقدر تضيفوا الهريسه، المهم كيكون فيه داك المذاق الحار كيجيو بنان. هنا غنضيف شويه صوص الصوجا، غير شويه. وصافي نضيف الزيت فاش غنشحروا، الزيت العاديه فاش غنشحروا هاد الحشوه. وغدا نضيف العلبه ديال الحوت او الصدر ديال الدجاج او الكفته اللي عجبكم. انا هنايا غدا نضيف شويه تاع هذا، غنضيف شويه ديال مع عندي هنا البطيبيطات غنعمروهم بالدجاج. المهم بغيت نختلف على الحشوه، البطيبيطات غندير لهم الدجاج وهاد السكرات غندير لهم الحوت. صافي دابا غدا نردهم نشحروهم ونرجع نقطع المسمنات. صافي هنايا رجعت انا حطيت واحد الصينيه ولا بلاطو ولا اللي غندهن ايديا بالزيت باش نقطع هاد الكويرات ديالي. نقطعهم كبار شويه. صافي صافي انا كورت العجين ديالي. هنا نخليه ترتاح واحد شويه. صافي غنمشي نشوف الحشوه ديالي واش تشحرات. صافي هنا تشحرات ليا الحشوه ديالي، ها هي هنا. وعندي هنايا الحوت ها هو. غنخلطو معاها، كنحيد ليها ديك الزيت، غنقص ليها ديك الزيت، كنتفاداو شويه الزيوت في هذا رمضان او بلا رمضان. بنادم يتفادى شويه ديال القليان ويتفادى الزيوت. صافي ها هي نخليها هنا تتبرد، عاد نرجع نقرص المسمن ديالي. صافي هنايا بديت كنقرص السمنه ديالي.
كما طلقوا لي المسيمنات ندهن سطح الحامل اللي فين غنقرص المسيمنات. ندهنو يدينا بشويه الزيت. نتوما الا بغيتو تورقوهم بالزبده ماشي مشكل، انا ما بغيتش صافي نحيدو لهم هاد الجوانب. باش تجينا مسمنه ديالتي مقادة غنقطع من الوسط. كنهز عندي هنا فرماج مربى، نهز الحشوه ديالي كنحطها على الجنب هكايا. القياس ديالي القياس ديالكم الا بغيتو. كنهز هاد الجنب هذا كنديرو هكايا باش ما تخرجش ليا الحشوه. ماشي غادا نلويها كامل. عفوا نسيت مكرتش الفرماج. نهز واحد الطريف ديال الفرماج مثلث كنلوي السيجاره ديالي هكا. صافي كنقرم عليهم هكا من الجناب. صافي نهز قياس الصيني ديالي هنايا نحطو على الجناب. نحط واحد فرماج مثلث كنثني هاد الجوانب. هذيك الحشوه ما تخرجش لينا من الجناب. صافي كنلوي السكر ديالي كنثنيها هكا. صافي ها هو صافي. نسيت نقرص معكم واحده اخرى. صافي قطع بالجراره من الوسط كنمشي نيشان. بس كنستفهم من الفوق. هاد كنثني كندخلو هاد القناة. كنثني في السيكاره وكندخل هاد القناة. هادو البنات غندخلوهم غير للفران، ما غاداش نقليوهم. نتوما بغيتو تقليوهم في المقله. انا لا غنديرو الماء في الفران. صافي هنا بعد ما كملت هاد السيكه انا عندي هنايا واحد الصفر بيضه. صافي غنخلطهم.
صافي هنا عندي واحد صفر بيضه، درت ليه واحد نص معلقه ديال الخل. صافي ندهن به لي صيغار ديالي من الفوق. صافي ندهنهم كامل من الفوق هكايا. صافي ندهنهم كامل من الجوانب. صافي هنا بعد ما رديت الطاوه ديالي في الفران، وهنا شاطوا ليا واحد المسمنات. غدا ما غاداش نضيعهم، غنقرصهم ونطيبهم في المقله عادي. راه كنبغيو نعمرو الطبله، راه العين اللي كتاكل ما راه كلشي داك الشيء راه غير كنقبو منه كيشيط. انا البنات راه ما كنديرش العشاء، هادشي اللي كندير للفطور صافي كيبقى لا شاف منه اللي جاه الجوع ياكل منه، ولا اللي بغى شي حاجه يمشي للعصير ولا شويه ديسير. صافي حتى السحور. السحور كندير فيه البطبوطه كنعجنوهم مع ديك 12، صافي كنخليهم حتى لديك 3. صافي كنوضو نطيبوهم صافي البراد ديالها تاعي شويه تاع الزبده. ما عندناش العشاء ما كنديروش. صافي نقرص هاد المسيمنات ديالي ونردهم يطيبوا. الحسوه راه هكا طيب صافي، والبطبوطات ديالي راه كتصايبهم بنتي كتقطعهم. الصيقار ديالنا هما كيجيو على الطريقه. ايوا صافي دابا نمشي نكمل. صافي هنا الحشوه اللي باش غنعمرو الخبيزه ديالنا. درنا هنا غير الشعريه الصينيه والدجاج، قطعنا الدجاج صغير المكعب صغير، ودرنا هاد ليشو خص ربي عفوا قطعت الخص غير صغير. صافي خلطتهم هنايا. صافي نعمرو به البقيبيطات ديالنا حنا معاكم. صافي هما طابو البطبوطات ديالنا. صافي كنقطعوهم من الجناب هكايا. نضربهم بالمقص غير بشويه ما نحلوهمش مزيان. ها هما كيجاو. صافي دابا طعمرهم بنتي.
هذا هو الفطور ديالنا اللي وجدنا البنات. البراد ديال اتاي والحسوه والبيضيطه ديالنا اللي عمرنا، الباريزيان والصيقار ومسيمنات لي شاطوليه كرستهم، الحسوه البيضاء. اللهم اديمها نعمه يا رب، واحفظها من الزوان يا رب، يقبل منا صيامنا. وبسلام عليكم البنات، وشكرا لكم خواتاتي اللي كتعاونوا معايا، اللي شافت الفيديو ديالي تبارطاجي مع الاحباب ديالها باش تعم الفائده. وشكرا لكم، الى اللقاء، الى الفيديو الجديد.